ونشوهك في اليوتيوب يا الخانزه، يا اللي ما مربياش وما مربياش ولادك. الا كنتي مرا دوزي. خوت هويا تزيد حتى السما وتخبط. كان غير طيح ليا بنادم، خلعتني، قلت لها الله يعطيك مصيبة. ناضت المرا بنت كتغوت في الديور ديال الناس. شوف طنجه فيها الناس قباح، راك شفتي ديك النهار عره وحده. طنجه ما كذبش عليك، الناس ما مربينش فيها. جمكارات الخانزات المسخات، كاين غا ولد وطلق. سير الله يعطيك انت وبنتك ان شاء الله. تخيلي انت وسط دارك وما لاقيش حال، ما لاقيش راحتك. السيبه في المغرب كامل، ولكن طنجه بزاف. يلا واش انا مدعيه مع الراجل وعندي مشاكل، غنزيد مشاكل واحد اخرين؟ راه بحال كيجبدوك، بحال تيقول لك نوضي هزي الحجر وشيري على مباشر، نوضي هزي الحجر وضربي الناس. هذا دوزي من حدين نشير على امك بحجر نجيبك في راسي دعيني، حيت كاين السيبه في المغرب. ما عرفتش كمارتك، يلاه رجعي انت وبنتك. والله ديال امك تنشير عليك شي حاجة تيسيلك الدم، والله ديال امك تنتكرفس عليك انت وبنتك. وسيري نطحن المخزن، حيت كون كان المخزن كاع ما تجي تغوتي ليا في الشرجم. شوف انا غنولي نضرب، انا غنولي نهز الحجر ونضرب امك تناكلك انت وبنتك. وسيري بتلقينا كاع ما كنعترف بالمخزن، حيت كون كان المخزن والله ديال امك ما تجي حتى الشرجم تغوتي. كتسحابي مصيفطه بنتها كتغوت، كتسحابي غنقول بنت صغيرة، وبنت صغيرة ونهز الحجر ونعطي لامها للراس. واخا بنت صغيرة ربي وديك راه بالعكس. حسبي الله ونعم الوكيل، البلاد الفاسدة. حسبي والمخزن راه ما كيديرش. اجي تديري مسطرة، راه ما نديرش مسطرة، راه نهز حجره ونشير. اللي جبد نهز على ام حجره، انا امك تنضرب امك انت وبنتك. الا نسميك مرا يا المسخه، دوزي وغوتي، والله دير امك تنضربك. غنشير بحجره على بنتك تجيبها لهنا وسيري دعيني واجي هجمي ناكل امك انت وبنتك. هاد الوحم فيا نيت خصني على من نبردو. شوف سمع شي واحد تيقول هو نقولها لي نهزو الحجر نبقى نشير على مضربو هنا، خليه يدمع، خليه يطيح، سير يمشي عند البوليس، ما عندهم ما يصوروا مني، خليهم والله ما يجيو البوليس يديوني ولا نمشي انا عندهم غنتعذب. صافي الشرقه يا المشرشمه، ولا ما بغيتي تشهري المسخه، بغيتي ديري.